يا بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. خوتي العزاز، أي واحد دخل معنا دوكا في ال live يقول لنا الصورة واضحة ولا ماشي واضحة، parce que لا مانيش في الحانوت، راني كيما نقولها في stock اللي الحانوت. ما عنديش الويفي لهنا، راني بال 3G، مانيش على بالي est-ce que كيما نقولوها ال live راهو كالعادة ولا. الله يبارك، مرآتي يا جميلتي، مرآتي يا حلوتي، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. طاقيو لي العرايس خوتي، طاقيو لنا العرايس في ال live هذا direct، طاقيو لنا العرايس وطاقيو لنا خاوتنا surtout العرايس. قولوا لهم عمكم بوزيد راه جابكم l'affaire. العرايس اللي راهم قاعدين يشوروا صحاب الديار الجدد، الله يبارك، ربي يتم بالخير للجميع ان شاء الله. دوك نعطيكم الاسعار خاوتنا، جبناكم affaire و bonne affaire. الله يبارك خاوتي، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا كملوا كيما راكم هكذا ب les commentaires وديروا لنا les j'aime، خليو به ال live يطلع، راهو في 33 قليل شوية. الله يبارك، جبنا لكم table de coin، الله يبارك روعه، في la couleur doré بالقصبه بال chaud doré. الالوان هنا راهي تتبدل، راهي تتغير les couleurs تاعها، راهي فيها بزاف الالوان خاوتنا. وعندنا لهنا في ال argenté كيما راكم تشوفوا فيها، القصبة ولا ال chant تاعها ثاني في ال argenté كيما نقولوها. لهنا راهي تتبدل كيما نقولها، لهنا تبدل les couleurs. دوك نعطيكم الالوان تاعها خاوتي، juste غير يطلع عندنا ال live دوك نعطيكم الاسعار ونعطيكم الالوان. المهم خاوتنا كاينه في ال doré وكاينه في ال argenté. المري خاوتي هذا بسم الله ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه في الحجم الكبير، هاو كيفاه كيما نقولوها كيفاه يركب خاوتي، هاو كيفاه يجي خاوتنا. هذا كلش فيه حاجة مليحة ب l'accessoire تاعو، بالحطبه هذه اللي تجي في l'arrière، كلش باللي تجي كيما نقولوها ثاني في الاخر. هذا راه يتنحى، هذا الازرق هذا راه يتنحى خاوتي من الفوق لتحت. انا قاعدين هذا وين قاعدين ننظموا فيها، يعني كيما نقولوها توليكم المرآة dorée كيما نقولوها لهنا، نفهمكم سمحوا لنا. voilà ها كيف تولي خاوتي. المهم راه يتنحى هذا، اي وحده تشري لنا واحد من هذا راهي تقدر تنحي هذاك هذا الازرق هذا هكذا. المهم خاوتي راهي مرآة الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ال live برك خاوتي اللي راهو يفشل شوية، راه في 49 يفشل خاوتي. quantité جبت لكم منها quantité كبيرة، اللون كامل راهو اللون فريد كيما تجي هكذا في ال marron كيما راكم تشوفوا فيها، شغل تجي marron meublé هكذا. مرآة خاوتي بسم الله ما شاء الله. الحجم حجم كبير كيما راكم تشوفوا هكذا خاوتنا، الحجم تاعها راهي حجم كبير هكذا، الحجم تاعها راهي حجم كبير خاوتي. شوفوا قدامها الله يبارك، راهي كيما نقولوها تقريبا قدي في الطول، روعه الله يبارك بسم الله ما شاء الله. الله الله ال partage بارك الله فيكم خاوتي، نعطيكم الاسعار على الاقل يطلع ال live ل 100 على الاقل. بارطاجي وطاقي وكومونتي، خلي ال live يطلع. ال quantité خاوتنا كيما على بالكم عمكم بوزيد يجيب لكم la quantité، يجيب لكم la quantité باه الناس الكل تستفاد بالتخفيضات هذه خاوتنا، الناس كامل تستفاد من التخفيضات هذه بسم الله ما شاء الله. table de coin خاوتي quantité راهي كاينه في اللي جاية في ال argenté، راهي كاينه la quantité. الالوان كيما راكم تشوفوا فيهم، كاينه اللي تجي لهنا بال noir، كاينه اللي تجي بال blanc، كاينه اللي بالبيج، كاينه بال noir بال marron هكذا، كاينه في البيج. المهم راهي فيها واحد 5 الوان ولا 6 خاوتي. لهنا ثاني كيف كيف خاوتنا اللي في ال doré، اللي في ال doré اللي ما كانش la quantité، ما خرجتناش la quantité، même pas 20 حبه، هذه كاينه 40، هذه كاينه 20 هكذا. الله يبارك 74، ربي يتم بالخير ان شاء الله. زيدوا شوية خاوتي، راهو قاعد يطلع ال live، زيدوا لنا شوية، زيدوا لنا شوية، خليه يطلعوه على 100. نعطيكم الاسعار برك، هذا ما كان، نعطيكم غير الاسعار. البيع خاوتي العشية ان شاء الله، العشية ان شاء الله حتى نفرزوا بلاصة في الحانوت بنلقاو نديروها، والله ما لقينا نحطوها، رانا حطيناها في stock حتى العشية ونرحلوها من هنا ان شاء الله. هكذا خاوتي. المرآة كما راكم تشوفوا فيها، راهي روعه بسم الله ما شاء الله. هذه راهم يبيعوا فيها ب 280 300، مانيش على بالي كل واحد كيف راه يبيع فيها. السومه تاعها خاوتنا كما تعرفوا عمكم بوزيد يشري لكم ال quantité، نجيب ال quantité وندوروا ونبيعوا خاوتي. حنا ماناش هذوك اللي كما نقولوها، ما نحكمش يدي خلاص. انا عندي هكذا نشري ال quantité ودور وخلاص، دور وخلي الزوالي يستمتع على روحه. يلا 79 الله يبارك، مزاد غير شوية 80 ومن بعد 20 تولي 100. زيدي طاقيو لنا خاوتكم العرايس اللي قاعدين يصدروا، اللي قاعدين يشوروا، اللي قاعدين يشوروا. عمكم بوزيد جاوكم l'affaire. Les commentaires ما كانش. مينا ميمي فقط قاعدة تكومونتي. مينا ميمي فقط قاعدة تكومونتي. الله الله يا الجزائر، الله الله يا الجزائر، يا ال live تاع عمي بوزيد كيفاش صرات له. عاد يسخف يشوف 100 المشاهد يتفرج فيه، عاد يسخف بوزيد، عاد ال live تاعو والصفحة تاعو بسم الله ما شاء الله عليها كيف صرفقوها بعين، صرفقوها بافابو direct مش عين. ملي كانوا الله يبارك العالم الكل يتفرج فيه، عادوا 100 نتراس وبالمحاوله. ايه وليت تشوفي روح نحاول فيكم باه تبارطاجيو لي وتكومونتيو لي. الله يهديكم ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظكم خاوتنا. نبداكم بالاسعار تاع ال table de coin ولا تاع المرآة. نعطيكم الاسعار تاع المرآة حلوتي ولا تاع طابلتي حلوتي. سلام بوزيد، ربي يعاونك، ربي يحفظكم خاوتنا، ربي يعيشكم ان شاء الله. الله يعطيكم ويرضيكم، والله يرزق الجميع ان شاء الله يا ربي. ربي يرزق الجميع ان شاء الله، ربي يرزق الجميع ان شاء الله. نحن هنا ام يوسف، تحياتنا تحياتنا للجميع. الله يبارك خاوتي. المرآة كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي، مخدومة خدمة منظمة مستفه مكتفه. La finition مولا هذا اللي خدمها ربي يعطيه ويرضيه. اللي خدمها هذا المرآة هذه اللي خدمها راهو فيناها على حبة القمح خاوتنا، والله غفيناها كيما نقولوها الله يبارك على حبة القمح. الحجم تاعها ولا l'accessoire اللي راكب لها ولا la finition ولا اي حاجة. السعر تاعها خاوتنا 250 الف فقط، 250 الف، 250 الف. واللي يجي يشوفها لهنا راهو يعرف واش راني قاعد نهضر على la finition ولا على الخدمة ولا على الطول تاعها ولا كلش هكذا خاوتي. 250 الف مرآتي حلوتي. نجيكم لهنا لل table de coin، table de coin الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ال doré خاوتنا وكاينه ال argenté. الالوان كما قلنا لكم، الالوان راهي فيها الالوان بزاف، هذه فيها واحد ست الوان، وهذه ثاني كيف كيف فيها ال marron، فيها ال blanc، هذه فيها الامورات gris. الالوان راكم تعرفوهم نتوما وكل وحده واش تبغي. هذه خاوتي 180 الف وهذه 220 الف. ال doré خاوتنا هذه، القصبة اللي راهي زايدة، القصبة هذه زايدة على هذه، والشون هذا ال chant doré زايد على ال argenté. هكذا باش تفهموا برك خاوتنا. تحياتنا بوزيد من عنابه، بوب عنابه. متبادلة الاخ الكريم، ربي يحفظك العزيز، متبادلة التحية. خاوتي 220 الف. اللي في ال doré، اللي في ال doré كما يقولها العجايز، اللي في ال doré 220 الف، واللي في البيضاء، اللي في ال argenté 180 الف. ال quantité خاوتنا راه كاينه. المرآة خاوتي 250 الف. ال quantité ثاني بسم الله ما شاء الله راه كاينه واحد 200 كما نقولوها، واحد 200 مراية راهي بربي ان شاء الله الناس الكل تدي خاوتي. مرحبا بكم. البرمة خاوتنا راه كاينه، انا فرغناكم من في المحل. البرمة خاوتي رانا فرغناكم في المحل، تاع 25 اطره وتاع 35 اطره. هذوك نجيكم لهنا. 25 اطره ب 200 الف و 35 اطره، 35 اطره ب 300 الف خاوتي. راهي كاينه ال quantité راهي كاينه. مرحبا بكم خاوتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ريحوا معنا في ال live دقيقة باك نزيد ندير لكم دورية اللي تجي الموس. كل يوم تسخف فينا، ربي يعاونك. السومه تحت الكارلات صحيت سي حمزة ما شاء الله، ما شاء الله ربي يحفظكم. خاوتي كثرونا les commentaires ال partage بسم الله ما شاء الله. نجيبكم لهنا اللوز او الشافو داير الريحة. اسمع الشافو باك داير الريح مني، هات داير الريح مني يعني في ال live باك داير الريح مني الشافو خاوتنا. خاوتنا بسم الله ما شاء الله من الاسعار خاوتنا. هذه السلعة تاع العام اللي فات خاوتي وقاعد يصولدي فيها خاوتي. هذه راهي بصح غير دير لها حل هذيك الاخرى واش بيكم الاخرى راهي من هذا ممكن تجيب السيمه سكر هذه خاوتنا. هذه منا وقاعد يصولدي فيها راهي كامل السومه تاع العام اللي فات. الموس تاع السيراميك خاوتي اللي راه بزاف الناس يحوسوا عليه خاوتي، موس تاع السيراميك هذا يقولوا له موس سيراميك. صبروا روحوا للظل من هنا. قدام بلال خاوتي هذا راه موس سيراميك خاوتنا. ها هكذا يجيب ال support تاعو. هذا قدا كان يدير جملة قدا؟ كان يدير 200 الف ولا 220. المهم هذا راهو ما يتمضاش، هذا لا راهو طاح لك من يدك راهو يتكسر، فهمت؟ هذا ما يتمضاش. شنو ماضي؟ ما كانش موس ماضي قدو. هذا موس سيراميك معروف هذا خاوتنا، موس سيراميك 160 فقط. ال quantité راهي كاينه خاوتنا، مرحبا بكم، السلام عليكم. 160 160 موس سيراميك خاوتنا. هذا قال لكم عمكم بلي لا طاح، الله اكبر، لا طاح غير ادعي له بالربح. هيا ها هذا ماضي معروف موس سيراميك يا رجل، عندي منه في الدار وعلى بالي به خاوتي. موس الله يبارك روعه، صدقوني ما تندموا عليها. هاك حط من ثم وليدي، حط. خاوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم.